عليكم يا أصدقائي. قال الله تعالى: يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. صدق الله العظيم. وهذا دليل من الكتاب. ولقد ذكرنا في التسجيل السابق دليلا من سنة نبينا عن الحبة السوداء. وطريقة الاستعمال هي: نخلط طحين الحبة السوداء مع عسل الكاليبتوس ونأكلها ملعقة صغيرة قبل النوم، وملعقة صغيرة قبل الفطور بنصف ساعة. لكم الشفاء. ولا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة. شكرا جزيلا.